Play. رجعنا لكم من جديد في Fair Play مع ضيفنا اليوم لاعب ستاد، لاعب ملعب تونس، لاعب البقلاوه عصام بن خميس. تعرف بقلاوه؟ ايه نعرف. شنو هي البقلاوه؟ Petit gâteau. باهي عصام، كيفاش تقيم توا عام ونص في ستاد، كيفاش تقيم l'expérience تاعك في ستاد؟ C'est pour continuer, c'est une très belle expérience. كما قلت لك، تعلمت الكرة التونسية qui est complètement différente. C'est très différent. C'est très différent au niveau du jeu. Mais mon expérience est bonne. J'ai pu enchaîner les matchs, le temps de jeu que je cherchais. كانت نجم تكون خير والا راضي الى حد الان؟ لا. Satisfait؟ Non, pas satisfait. لازم نكون خير. نكون خير parce que عام اللي فات لعبت 6 شهور، ماركيت 4 3 buts et 4 passes décisives. السنة ما مازال ما ماركيتش. Donc لازم نتحسن روحي في les statistiques نتاعي، نتحسن روحي في لعبتي pour pouvoir évoluer. Donc حبيت تكون ما افضل معناها الارقام تاعك. Oui, tout à fait. باهي، وجود برشا les binationaux كما كنت تحكي لي، هيكل الشيخاوي، دايسون بن ناصر، شكون اخر؟ ريان خميس، بلال ايت مالك. بلال ايت مالك. سفيان خياطي. سفيان خياطي جا جديد معاكم، عاونك شوية في l'intégration ولا عادي معناها؟ انا ما فماش برشا binationaux يحكوا بالعربي كما ريان وكما سفيان، ما يحكوش برشا بالعربي هم. ما يحكيوش جملة معناها. جمله. معناها جمله. انت تسمى طيارة par rapport. Voilà, تسمى طياره، mais ال groupe نتاعنا من الاول c'était un peu difficile. فما une intégration ما بينات les binationaux و les joueurs locaux، فما une intégration à voir parce que la vie n'est pas la même. On pense différemment, on voit les choses différemment. Mais ذكرها من la première saison تعدينا مع بعضنا قريب طحنا في ال relégation tout، الناس الكل تحكي على un groupe مش homogène و un groupe مش كلهم مع بعضهم. La situation تحسنت ما بينات الناس الكل، ما كان فما حتى مشكل. احنا بدلوا الملعب التونسي، بدلت 10 جوارات في un mercato العام اللي فات في جانفي كان نذكر، فما برشا جوارات خرجوا من الملعب التونسي، فما برشا جوارات صحوا. Donc c'était un peu difficile dans l'adaptation entre les joueurs au niveau du terrain. Mais dans la vie, dans le vestiaire, tout se passait très bien. انت عاونتهم مش هم عاونوك؟ كانوا قبلي ريان وديسم وميهوبي وشيخاوي، كانوا قبلي. Donc انا جيت لقيتهم هم، وبعتالي وقت الاخرين جو تحسنت الامور مع الناس الكل. On s'est très bien intégré au groupe et الحمد لله les résultats montrent aujourd'hui que l'équipe travaille bien et tout se passe bien. شنو رايك في l'expérience هذه نتاع ستاد، نتاع ال projet نتاع مجلب الملاعبيه هذم les binationaux؟ يلزم اول حاجة نحب نقولها، لازم نشوفوا les joueurs locaux، فهمت؟ هما les joueurs locaux عندهم l'expérience نتاع البطولة نتاع تونس. حنا les joueurs les binationaux حاجة اخرى، فهمت؟ ممكن عندنا une expérience en Europe mais ما عندناش l'expérience نتاع تونس. توا هم الادارة جابت les joueurs binationaux pour apporter un plus, ce qui n'est pas forcément dans l'équipe, ce que nous avons pas dans l'équipe. Ça veut dire ils jouent ممكن un demi ولا un pivot، ممكن ما فما جوارات في بلاصة هذا، mais فما برشا جوارات يلعبوا في poste. نزيد على كلامك عصام، انا نعرف منيح جلال بن عيسى كيفاش يخمم. انا نتصور يخمم حتى في investissement معناها في الملاعبي. مثلا انتم ما كنتش كبار في العمر اللي جابهم، وكما نقولوا عندكم CV. مثلا الشيخاوي لعب في بورتو قبل، لعب في سوشو، انت لعبت في لوريون كيف كيف. نتصور حتى ال CV نتاعكم محترم، معناها investissement حتى باش يبيعوا الملاعب من بعد. صحيح، حاجة عاديه، كل واحد يخمم كما حب. ال président تاعنا يخمم على كيفاه il fait évoluer الجمعية نتاعو، كيفاه بيبيع جوارات، كيما جاب المرة اللي فات جيام بنزا وتباع لسيركل بروج، جاسر الخميري un joueur local qui a été vendu aux États-Unis، Vancouver. Canada. Canada. Et bien sûr que chaque joueur qui l'apporte de l'extérieur, c'est pour gagner un transfert sur lui ou quelque chose. C'est tout à fait normal. صحيح. السنة ستاد علاش البداية ما كانتش كما يلزم مع منتصر الوحيشي؟ أول حاجة مع منتصر الوحيشي، ça reste tout de même quelqu'un d'important في تونس. C'est quelqu'un qui nous a apporté beaucoup de choses sur le plan tactique, sur le plan physique. Nous avons passé une préparation très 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 difficile au mois de juin. أول حاجة ما تعدتش، les résultats ما جوش معاه ومع l'équipe. Je pense que l'équipe كانت تعبة شوية بعد ال préparation، تعبت شوية بعد ال préparation، تعدينا préparation صعيبة و الامور ما مشاتش معاه. ما مشاتش معاه الكوره. وبدلت الدنيا كل بعدين. فما حظ، malchance. malchance ما نعرفش، ممكن الجوارات، ما فماش كان responsabilité نتاع ال coach، فما responsabilité نتاع الجوارات. لازم نشوفوا روحنا حتى احنا بعد ال résultat négatif، عملنا deux trois défaites، trois défaites de suite. ما فماش كان les choix du coach، فما aussi les joueurs qui n'étaient pas peut-être performants à ce moment. فما كلام تقال عصام انه فما ملاعبيه عملوا sabotage للمدرب باش ما كانش علاقة مع منتصر الوحيشي باهيه برشا. ما نكذبش عليك، je ne suis pas au courant de ça. انا je voyais que la relation était bonne entre les joueurs et entre le coach، avec le coach. الكل. Je ne peux pas te dire. C'est les joueurs, en tout cas la plupart des joueurs, les cadres de l'équipe, que ce soit Saïfeddine Akrmi ou Ali Jmel ou tout le monde, ils avaient une très bonne relation avec le coach. Au jour d'aujourd'hui, chaque président attend des résultats. Il peut pas, il y a que les coachs qui peuvent en pâtir de la situation. Ça veut dire même le coach في تونس، نشوفوا في اي équipe في تونس، وقت les résultats والامور ما مشيتش معاه يخرج. ما يقدرش يخرج les joueurs، ما يقدر يخرج l'entraîneur. هذا المشكل. Mais la relation qu'on avait avec Montassar Louhichi était bonne aussi. انت كيف كيف زاده؟ Parfait. شنو تبدل مع جلال القادري؟ Alors مع جلال القادري شنو تبدل؟ بدل déjà ال staff. Staff تبدل جملة. و les techniques de travail وعطاه ثقة في جوارات. كيما شكون مثلا؟ كيما انا عطاني ثقة، كنت ما كنتش performant مع سي منتصر لوحيشي au maximum de mes capacités. رجعني ثقة، رجع كيما نقولوا ايمن صفاقسي qui marquait pas، qui a marqué، Bilal Ait Malek، Dayssem Ben Nasser qui ne jouait pas avec سي Montassar Louhichi، qui aujourd'hui a accumulé un temps de jeu important، Heikel Chikhaoui. Heikel Chikhaoui، c'est zéro statistique l'année dernière، que ce soit avec n'importe quel مدرب. Cette année، c'est six passes décisives et deux buts. C'est quand même beaucoup. C'est quand même important. إيه، شنو تبدل هنا؟ Motivation مدرب، كلام، tactique، شنو بالضبط؟ مع المدرب هذا ما فماش، كما يقول، ما فماش احترام الخدمه. ما فماش شنو؟ احترام، كما نقولوا y a pas de laisser-passer. C'est الخدمه، كل حاجة في بلاصتها. الخدمه، الجوارات يلزم يخدم في l'entraînement، ي prouve ويلعب. ما فماش، لان محمد رسول الله، كيف نقول نقول لك، ما فماش مش ما فماش جوارات، ما فماش، سامحني، ما فماش جوارات titulaires وواحدين remplaçants. الناس الكل قد تلعب. الناس الكل concernés باللعب، مش احترام الكلمه، ما فماش مجاملات، حاجة هكا. Voilà، مجاملات، سامحني. وكيما خضراوي. Khadraoui, Hamza Khadraoui. Hamza Khadraoui, un joueur avec beaucoup beaucoup de qualité, beaucoup de qualité, qui n'a pas eu forcément la chance avec Montassar Louhichi. رجع له ثقة سي جلال، سي جلال القادري. سي جلال القادري رجع له ثقة، واليوم تحسن بالكدا وبدا يلعب ويدخل في l'équipe ويدخل في الماتشوات، il peut postuler titulaire pour la fin de saison. الامور المالية شنو هي احوالها في استاد؟ ماريا سنت. فلوس فلوس فلوس، فلوس. والله الحمد لله، احنا تو خالصين حتى جوان. Il y a eu des retards comme toutes les équipes. ظهر لي بخلاف l'Espérance، ظهر لي، مانيش المعلومه، فمش حتى équipe توا في تونس خالصة جوان. احنا خالصين. حتى في الكوفيد 19. سليمان ظهر لي، تسامحني. ما فما حتى مشكل. احنا حتى الجوان خالصين، حتى الجوان خالصين. صارت الحكاية نتاع الكوفيد 19، خرجت règlement في l'équipe في 50%. 50% fédération. وقت الجوارات رجعوا les entraînements، صارت les tranches نتاع les 50%، الجوارات في الملعب التونسي خالصين. ما قلقتكمش الحكاية انتوما؟ لا. تاع 50%؟ لا لا. تفهمتوا ال situation تاع ال club؟ الناس الكل تفهم. Les primes de rendement كيف كيف خالصين فيه؟ خالصين فيه اول tranche، لعبنا les 14 premiers matchs ولا 13 premiers matchs. كيما متفاهمين فيه معناها. ما فما حتى. بالله حاب نسالك لهنا عصام، ما تحب تجاوب تحب لا، لا كيف كيف. Les salaires اللي في ستاد مثلا par rapport اللي كنت تاخذ فيه مثلا في فرنسا ولا في l'Angleterre، كيف كيف، اقل؟ لا، اقل. اقل برشا. اقل برشا. مش كيف كيف، parce que c'est pas les mêmes في les équipes في تونس، في بالي الله اعلم، مش شركه. مش شركه. مش شركه. Bien sûr. Donc ça veut dire que les apports extérieurs ne sont pas les mêmes non plus. اقل. اقل شوي. Donc c'est pour ça que c'est différent. فهمت، برشا اقل salaire اذا كان نقولوا بال pourcentage 50% اقل. 50% اقل. اما عملت sacrifice كبيرة معناها باش كيف رجعت تونس. ولا خممت كورة اكثر كل شيء؟ مش sacrifice كبير، parce que انا كنت نخمم كوره، كنت نخمم على المستقبل نتاعي. الفلوس تو تجيب بعد. ان شاء الله، قدرة ربي. ان شاء الله. باهي، préparation كيفاش نتاع ستاد عودة البطولة؟ préparation عدينا قريب شهر ونص في سبع ماتشات amicales، في بالي سبع ماتشات amicales. Préparation صعيبة بعد 3 شهور مرتاحين. كان نشوفوا les grands championnats européens ما عملوش préparation قبل ال championnat طويله، صارت برشا blessures. احنا عندنا الوقت شوية في تونس بال préparation ونرجعوا روحنا بالقدا. حاضرين العودة نتاع البطوله؟ ما فهمتكش. حاضرين معناها، vous êtes prêts؟ Normalement, إن شاء الله. En tout cas, le staff a tout fait pour que les joueurs soient prêts. فهمتك. بنسبة قداش pourcentage؟ 80%. ستاد خاطر كانت في courbe باهيه قبل ما تقف الكورونا كل شيء، نجموا نشوفوا ستاد كامل في ال niveau هذاك والا باش تقلقوا شوي؟ ما عندناش اليوم des excuses كيما نقولوا، نقدر نقولوا كان عندنا شهر ونص préparation. في بالي toutes les équipes في تونس بعد 3 شهور راحه، وما ننساش في ال mois d'août وفي ال mois de septembre les matchs vont s'enchaîner. اول مرة انا في تونس، اول مرة في تونس les matchs ما فماش pause، فما كل مرة فما match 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 match، 10 ماتشات في même pas شهر ونص في بالي. ان شاء الله قدرة ربي ما فماش جوارات يتضاربوا ولا ما فماش des blessures importantes في notre équipe. ان شاء الله ربي يبارك علينا ستة وقدرة ربي خير. كيفاش تشوف l'effectif اللي عندكم؟ احنا نشوف نتاعي، عام اللي فات كنت نسمع كل ديما عندنا effectif très jeune parce que les binationaux دخلوا في l'équipe، عندنا effectif jeune. سنا ما عادش نحكوا في de la même façon في اللغة هذه. عندنا une équipe à fort potentiel، mais يلزم نعرفوا كيف نخدموا les matchs. فما des matchs لازم نعرفوا كيف يربحوهم ولا نعملوا match nul. فهمت. نحكي شوية على l'équipe nationale. باهي، اول كانت لك برشا ما يعرفوش انك لعبت قبل في l'équipe nationale. Bon، دقيقة دقيقتين ظهر لي دخلت، نتفكر ماتش غينيا بلاصة وهب الخزري في المستير، نتفكر ماتش مع كاسبر جاك 2016 وقتها. كيفاش تقبلت اول دعوه l'équipe nationale وقتها؟ Ça a été une surprise pour moi. ما كنتش تستنى فيها؟ ما كنتش نستنى فيها جمله. بعد ثاني ماتش في ال professionnel في لوريون، سي جاسبر جات كلمني في التليفون وكان بيعمل لي convocation، فهمت؟ وانا قعدت روحي انا ولا مش انا، je ne suis pas sûr، mais c'était une très belle expérience enrichissante. وحتى j'ai été très fier parce que mes parents sont tunisiens, voilà، زوز توانسة، ma famille est tunisienne، j'ai beaucoup de famille qui vit à Djerba aussi، donc ça a été une très grande fierté de pouvoir même sur une petite courte durée représenter le pays. C'était important. خممت شوية؟ لا، قبل ما نكذبش عليك كنت عندي match important مع لوريون، ما كنتش نخمم فيها، mais وقت طلعت في الطيارة بديت نخمم شكون ما نشوف، شكون ما نشوفش، فهمت؟ عصام، علاش ما كنت موجود في l'équipe نتاع لوريون، موجود في l'effectif، ما كنتش تخمم مثلا فرنسا، لعب مع فرنسا؟ مش كيف كيف، صعيب شويه، فهمت؟ وقت عندك 17 18 ans، دخلت كما قلت لك un peu en retard في ال centre de formation، ما نادونيش وقت كنت صغير. صعيب برشا ينادوا لك وقت تكون اول ولا ثاني ماتش. يلزمك برشا ماتشات في ال Ligue 1، يلزمك برشا expérience، وفي ال poste في ال milieu terrain في بالي فما جوارات كبار. توا مع اكثر poste معبيه فرنسا. صحيح. اي، اما لو كان مثلا كان نفرضوا كان ناديو لك، تمشي وقتها تفضل فرنسا؟ كان عندي ما بينات فرنسا ولا تونس، ما نكذبش عليك ما خممتش عليه. ما كنتش بنلعب مع فرنسا ولا مع تونس، كنت نريقل اموري في لوريون قبل اول حاجه، mais bien sûr je suis tunisien et je suis fier de pouvoir porter ce maillot là. هي ما نتصور حتى تلعب مع l'équipe nationale نتاع فرنسا حتى ال valeur نتاعك في السوق تكون افضل ولا؟ Normal، الحاجة هذه. نشوف نحكوا على بن يدر. بن يدر قداش ما مرة il a refusé l'équipe nationale؟ برشا مرات. برشا مرات لواه. باش نسالك عليك، خليني في عصام بالخميس، تو نجيك البن يدر. عندي déjà سؤال، انت ما جاوبتنيش على سؤالي. لو كان كنت مثلا تلعب في لوريون وكنت performant في فرنسا، معناها مش نفس ال situation وقت هذا، جيك عندك من هنا على اليمين تونس، على اليسار فرنسا، وين تمشي؟ على. صحيح على ال valeur تمشي لفرنسا، صحيح. كان تلعب على ال valeur نتاع الدنيا كله وتلعب على مستقبل كبير وال valeur نتاعك، ما فماش برشا يمشوا لتونس. Moi الحمد لله جاتني كان تونس، ما كانش عندي choix compliqué، فهمت ولا؟ فهمتك. جاتني تونس و je suis très content d'être parti en Tunisie. علاش برشا ملاعبيه كما حكيت انت، بن يدر، بن عرفه، قبلهم حتى صبري اللاموشي، مشاو مع فرنسا؟ بعد لهم c'est des joueurs يلعبوا في un niveau واحد اخر، فهمت؟ يلعبوا كوارجيه اخرين ويلعبوا في يلزم on respecte aussi l'équipe nationale نتاعنا. Ça reste une équipe nationale qui a gagné une Coupe d'Afrique, ça reste une équipe nationale qui se qualifie régulièrement en Coupe du Monde, qui se qualifie régulièrement en Coupe du Monde après un passage à vide. Donc, ils ont fait ce choix-là, faut le respecter. Moi, je respecte leur choix, mais ils ont fait ce choix-là parce que leur choix de carrière نتاعهم, pour plus tard, de signer dans des plus grands clubs, c'est plus facile. نعطيك exemple، يعني رياض محرز فما احسن في يلعب في احسن équipe ات في العالم، معناتها مانشستر سيتي، عمل احسن لاعب في البريمير ليج. شكون اخر؟ حكيم زياش لعب finale ولا demi-finale Champions League مع اجاكس، اليوم يلعب في تشيلسي. لكن كي تحط في ال choix نتاع باش يختار بلاده والا البلاد اللي ربى فيها، اختار بلاده هو الاصل، معناها choix de cœur. لكن مع ايش اللاعبيه التوانسة الكبار اللي عندنا فيهم نجموا يوصلوا لبعيد ما ديما يمشيوا لفرنسا؟ معناها تشوف هنا مثلا التربية نتاع الوالدين من اللي هما صغار، معناها كيفاش بوك وامك رباوك تحب بلادك، تحب فرنسا، كيفاش ولا لا؟ لا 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 لا، في بالي لا، ما فما حتى ما بينات، ما فما حتى comparaison، فهمت ولا؟ Par exemple نحكو كنت تحكي على رياض محرز ولا حاجه، كان تشوف رياض محرز ال parcours نتاعه parcours مش عادي، فهمت ولا؟ تعدى من الافر، ما لعبش برشا، وبعد لي صح في ليستر، ولهنا تلنصى روحه، وبعد لي جا مانشستر سيتي، فهمت ولا؟ من الاول هو في راسه رياض محرز، في بالي، الله اعلم، تو ما نعرفش انا، مانيش رياض محرز، فهمت ولا؟ Mais ممكن صحح fondation تاعه، ممكن هو l'éducation تاعو، les parents تاعو وروا له كيف يحب الجزائر، وحكيم زياش كيف كيف يحب ال Maroc والدنيا كل. ما كل واحد choix نتاعو. كيما تو عندنا لنا محمد رسول الله، عندنا وهبي كزري، un très bon joueur de Ligue 1 qui a joué en Angleterre mais qui a bien choisi la Tunisie. وفي بالي à un moment il pouvait postuler peut-être pour l'équipe de France، mais il a choisi la Tunisie. تنجم مثلا تنصح عصام لاعبيه كما اليوم حنبعل المجبري وغيرهم اللي قاعدين نحكيو عليهم برشا، عندك conseil تنجم تقول لهم معناتها في ال choix، في الاختيار نتاعهم بين فرنسا وتونس؟ انا كان جيت انا توا في بلاصتهم، كان جيت في بلاصتهم، je choisis plus تونس. Ouais، je choisis plus تونس parce que ça reste quand même une équipe nationale. Ça reste quand même une équipe nationale. Ça reste notre pays à nous. أنا je suis tunisien français. Mais تونسي. فهمت ولا؟ Je suis né de parents tunisiens. كل مرة وقت نجي vacances نجي في تونس، فهمت ولا؟ و je suis très content et très heureux d'être en Tunisie. Donc pour moi, le conseil que je pourrais leur donner, c'est de choisir la Tunisie parce que peut-être qu'ils nous respecteront plus que si on y va en France. ما تحسش عصام لعبتنا هذم اللي عندهم زوز جنسيات، معناها double nationalité، ما فماش برشا انتماء لتونس؟ كيف انتماء؟ ما يحسش في fierté انه تونسي، معناها حاجة هكا par rapport اللي سميتهم لك les Algériens والا المغاربه؟ Bien sûr, il y a de la fierté des Tunisiens. نحس فما la fierté وقت نشوف les matchs نتاع l'équipe nationale، que ce soit les binationaux ou les joueurs locaux pour la Coupe du Monde. نحكي لك هي مش على اللي جاو، على اللي ما جاو، مثلا كيما بن يدر اللي لعب بفرنسا رفضته برشا مرات معناها. هذا ما قدرش نواجب، صعيب، واجب صعيب، مانيش في الراس في بن يدر، mais كان ما جاش لهنا ومشى لفرنسا، هو عمل décision تاعو. علاش ما عندناش في تونس مثلا ملاعبيه كان محرز، صلاح، زياش، توانسه؟ توانسة ممكن joueur ات يلعبوا في البطوله التونسيه ولا joueur ات يلعبوا لبرا. On n'est pas forcément mis en valeur comme les autres les nations تاع la nation تاع تونس، elle est pas mise en valeur comme les autres nations، فهمت ولا؟ فهمت. باهي، منتخب، علاقتك به، علاش من وقت ما عاودناش شفناك في المنتخب؟ كنت ما نلعبش برشا في البرا، فهمت ولا؟ كنت je n'étais pas disponible à ce moment-là. جيت زوز مرات، جيت في تونس، فهمت؟ Deux stages، فهمت ولا؟ وبعد هذه الامور نتاعي ما تحسنش، ما لعبتش برشا و ils m'ont pas rappelé depuis cela. Il faut respecter la décision. مازلت تطمح للمنتخب؟ ان شاء الله، قدرة ربي، pourquoi pas. نحب نكمل مع des questions نتاع الجمهور، ملاعب التونسي وحتى توانسة اخرين بعثوا لك des questions، لكن قبل هذايا وكيل اللاعبين حمزة لاشيقري يسلم عليك، نبلغوا له تحياتي. وعليكم السلام، ان شاء الله خير. باهي، اول سؤال، وسام بن مبروك يقول لك شنو هي جمعيتك في تونس وعلاش اخترت البقلاوه؟ جمعيتي في تونس الملعب التونسي. الوقت البقلاوه، ال projet نتاعهم était très intéressant et très attractif. ما عندكش جمعية اخرى في تونس؟ لا، ما عنديش. sûr؟ متاكد؟ متاكد. باهي، عصام عزوز، ال poste اللي تحب تلعب فيها، relayeur والا milieu offensif 10؟ Relayeur. نقد نعمل، je peux apporter offensivement comme défensivement à l'équipe. اليوم تلعب arrière gauche مع في ستاد، ما تقلقش تلعب في poste اخرى مش poste تاعك؟ لا لا، ما نقلقش، لازم تعطي كل ديما 100% في ال terrain. وتو كان عندنا سيف الدين عكرمي شوية indisponible، وقت بيرجع قدرة ربي نرجع في ال poste نتاعي ان شاء الله. Page هذه بعثت لك message، Football Tunisien، شنو اكثر حاجة شدتك في البطولة التونسية؟ شنو اكثر حاجه؟ La question؟ اكثر حاجة remarquable قعدت لك في البطولة التونسيه. Les différents matchs، وقت تلعب ضد l'Espérance، ال Club Africain، تحس ماتش قوي. Juste le Club و l'Espérance كاو؟ Non، حتى صفاقس، mais l'Espérance، le Club Africain، تحسهم ماتشات برشا tension. باهي، علاء الدريدي عنده deux questions. السؤال الاول قال لك هل انك مرتاح في الملعب التونسي وهل ممكن تعمل جدد ال contrat نتاعك؟ نحس روحي مرتاح في الملعب التونسي وال famille نتاعي مرتاحة في تونس، mais قدرة ربي كان ما نخرج من نجدد contrat جديد ان شاء الله. شنو الاقرب؟ الله اعلم. باهي، خليل حميده قال لك عجبك الجو في الملعب التونسي وكيفاش كان التأقلم نتاعك وهل مستعد جدد مع ستاد؟ حكينا عليهم les deux الثانيين، لكن السؤال الاول، عجبك الجو في الستاد؟ ايه، عجبني برشا ونتحس ال club familial. معتز يقول لك وين ناوي تلعب بعد الستاد؟ قدرة ربي كان جتني offre اخرى في Europe ان شاء الله، mais في تونس صعيب نلعب في جمعية اخرى. احمد 19 19 déjà نفس السؤال، قال لك عندك des offres من تونس؟ Non، je ne pense pas. ما فماش؟ Non. واضح. عندك كان قلت لي من مصر والسعوديه. السعودية ما قلتليش منين؟ السعودية ما نعرفش، ما حكوليش ال club، قالوا لي السعودية c'est tout، ما حكوليش. عندك انت agent تخدم معاها؟ عندي agent، oui. اللي هو؟ غريغوري داكار، un Anglais. تونسي ما فماش؟ تونسي فما حمزه. تعرفوا كلهم، حمزة من جرجيس. Bien sûr، قلت لك هو يسلم عليك قبلك. Oui، نعرف حمزة من جرجيس، عندي هو يخدم معايا في تونس. من برا عندي شكون من صغير يتبع فيا، مش l'agent تاعي غريغوري داكار، mais يتبع فيا في les projets. فهمتك. يعطيك الصحة، شكرا لك عصام، شرفتنا بحضورك بحذانا اليوم. عاش خليك في الاخر كلمة كنت تحب الجمهور الملعب التونسي والا اللي تحب انت، عندك message اللي كنت. En tout cas بالفرنسي نحكي لك. كيما تحب message. Bah, déjà, merci de m'avoir accueilli au sein de votre radio. C'est un bon moment. مرحبا. Et pour الجمهور الملعب التونسي، قدرة ربي مع بعضنا on arrivera à atteindre les objectifs qu'on veut avec الإدارة, le staff et les joueurs. Main dans la main ان شاء الله، وقدرة ربي ال situation تاعنا تحسن chaque année. ان شاء الله. كهو؟ هكا. المدام تغشش عليك ولا حاجه؟ لا، مدام الحمد لله. يعطيك الصحه. Donc عصام، نمشيو ل BBC News وبعد مواصلين في Fair Play.